اليوم نص في رمضان، الله يبلغنا رمضان سالمين غانمين حنا وياكم. فطوم تسلمي لي. هاي، كي لاباس عليكم؟ ها البارح سحور يا البنات. واحد الناس درنا السفه مدفونه. الصباح هذا باش عرفتي شنو؟ عرفت راني كليت البارح السفه. كلينا السفه. لا، كنا درنا البارح البنات، جاونا البوليس، ما عرفناش شكون اللي جاب لينا البوليس. باش حسيتي ملي قلتها لك؟ مشيت كنطل، ولكن عادي، ولكن شنو هو الشكايه؟ ما عرفتش انا، لا ما عرفتش حيت المهم هو واحد لابس مكتوبة هنايا بوليس في عند الجيب، قاعد كيقلب في السوارت. صونا عاود صونا عاود صونا، راجلي ناعس ما قدرتش نفيقو، خفت نفيقو ويحل الباب يكون شي مشكل. انا ما فهمتش شنو كاين، ما فهمتش، ما يمكنش 3 تاع الصباح. غلط غيكون حيت كون كان جاي 3 تاع الصباح غلط. حيت كون كان جاي للدار بصح ما كانش غادي يمشي، غيكون يا اما غلط. راه صونا، بقى كيصوني بقى كيصوني. المهم البنات تخلعنا، اقسم بالله ما نقولش لكم واحد السفه مدفونة البنات، ما شهيتكم. لا لا، راه كنت déjà دايراها، ولكن ما زويناش، بالعكس ما زويناش، خاصها الزبيب، خاصها الزبدة، درتها عا بزيت العود. ماشي مشكل. المهم ما عرفتيش حنا هذه المكرونه هذه حيت حنا سباكيتي عندنا طويلة الشعريه. الخرز. الخرز. المهم حنا غنقولوا الشعرية، غنديرها بالطون وصوص تاع مطيشه وصوص بشاميل وشوية الفرماج، ونديروا هنا الماء ديالها. هذا البنات هذا غندير فيه واحد الطريقة ديال عرق السوس. ها انتم البنات، هذا عرق السوس اللي كيتشرب عند المشارقه. هذا عرق السوس كيجي بحال كناخذوه حنا من عندك مول. ايوا. الكروسه اللي كيكون قدام المدرسه. تيكون هما مطحون ياك، ملي كيتطحن ملي كيتطحن. اللهم انت صائمة المسخوطه، غسلي فمك، هبيله نساتو فكالت. المهم كنتطحن البنات، كنرشوه بواحد شوية الماء وتنخليه بحال هكا، هو كيبقى حتى كينشف. انا ما خليتوش تينشف الصراحة، شهاتني ريحته. شديها فاطمة بحال هكا، شدي لي بحال هكا، عندك تورينا ندير الزيفي. البنات اللي يقول مالي انا ما كنبانش وفاطمة كتبان، فاطمة راه عندها قناتها وكتبان فيها عادي وبموافقتها، وهي اللي باغا عادي. انا ما كرهتش نبان البنات، ولكن الظروف اللي مخلياني ما نبانش راكم عارفين. حكمة عليها الظروف. المهم البنات شوفوا طريقته. كتعصريه. هانتي كيدير لي بحال هكا. ومي دافيه شوية، انا عندي هنا الماء تاع سميتو نخليه تيدفى. وري اليوم هنايا الماء ديال الحنفية ديال الروبيني، ديال الروبيني دافيه شوية، انا غنخليها تدفى هنا شوية. والبنات ما كيبقاش هادي كتجلس هكا في بلاصة، ما كتبقاش تحرك هاد الكموسه، ما كتبقاش هما هكا كيديروا جهد اطرو ونص البنات، جهد اطرو ونص. انا راه عارفه هنا جهد اطرو ونص شحال عندي فيها. كندير بحال هكا وكتخليوها البنات يخمر جهد 3 السوايع. اشنو كندير البنات؟ كنجيب فنجان يكون نقي بحال هذا، وريهم تبعيني في الكاميرا فوق، ها انت بحال هذا الفنجان، وكنحطوه هنايا. كنبقى مرة مرة ندير بحال هكا، مرة ما كاين لا سكر من عند الله، واحد هو زوين صراحة. انا ما عرفتش داك النهار ما قدرتش نشربه حيت انا عندي المعدة. لا لا، هو سبحان الله، اي حاجة، شوفي اي حاجة انا كتكون مزيانه للمعدة، المعدة ديالي ما كتقبلهاش. صافي البنات نبقى عليه بحال هكا بحال هكا، وديروها البنات في واحد القريعات وديروه في الثلاجة. ما نقولش لكم، حنا في المغرب عندنا موجود، حنا ما كنديروش بحال هكا، هما راه كتكون طريقتهم. هانتوما البنات بهاد الطريقة، وهذا la sauce ديالها حطيته هنايا. غنزيد عليه واحد الحك تاع الطون، وعاد باش ندير la sauce béchamel ونصفيها هنايا. بحال البيتزا بقات ليا هادي غنديرها فيها البنات. كي كيجي كندير داك الفرماج فيه من الوسط، شفتوا كي كيجي بهاد الطريقة، وكنزيد هذا على كنخلطها مع هذا، راه دايرة الطون فهذا، ومازال بغيت نخلطها ونزيدها على هادي ونزيد البشاميل وغنحطو في هاد البيريكس. تعالي هنا كتصوري بديتي. هانتوما البنات اللي بغى يقلل البشاميل يقلل. اختي راك ماشي كتصوري، راك خنقتي. كنحركها مزيان. الطحين غديرينو في الفريغو. صافي. هانتوما البنات، ها هي سالات، ها هي. غندخلها. انا ما كنعرفش نهضر في الفيديوهات. بنتي خليك spontanée مع الدريات. اشنو نخليك؟ شنو؟ spontanée. صافي البنات، انا هنايا غادي نسالي الهضرة. البنات، مريم راه ما كتعرفش تغسل الماعن، باش تعرفوا. راه ديما كنغسل لي انا الماعن. قولي على شي حاجة اخرى. انا كاع ما كنخلي الماعن، سبحان الله العظيم، عزيز عليا ايدي فيها. مريم باقا تعقلي نهار جيتي عندي للدار وطلعت للسقف، كطلع تنحك في السقف ديال الدار؟ الوسواس ديال الشقا هذاك فيا انا. شوفوا، غنجيب غندير لفاطمه، غنرد ليها واحد الكاميرا خافيه، الا ما خليتها تهبل راني خليت الدل. هانتوما البنات، ها العسل. الا ما خليتها تهبل راني خليت الدل. ها العسل، ها العسل، ها الصباغه. وغندير راسي بحال كنطحن في المونينيكس شي حاجه، وغندير في المونيكس شي حاجه، طلب المونيكس ونجلس نغوت. المهم تنعيط للراجل ونقول ليه على جا وما يتخلعش. وهادي يلا خليكم معايا. هانتوما البنات، هذا راه كيبان هنا ناصع، ولكن لا، راه مع الفلاش هو راه عادي، راه كيبان بحال الدم. كندهنو على يدي، هانتو والله الا كيبان بحال الدم. ها هنا كيبان ناصع الدم، اما هنا راه كيبان دم الغزال، داك اللون تاع دم الغزال. المهم البنات، انا راه ما نبقاش نكثر الهضره، غنمشي نحط التليفون وانتم غتشوفوا. ما عرفتش فين غنحطوها البنات، واش هنا واش ليها. ميمتي يا ميمتي يا ميمتي، ها فاطمة يا فاطمة يا فاطمة يا ميمتي يا ميمتي، ضربت راسي ضربت راسي ضربت راسي. مالكي؟ واه ضربتني الماكينة ضربتني الماكينة، زقي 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 الكلبة. ميمتي وزقي، وحيدي وحيدي، وجيبي لي الماء، بنت الحرام جيبي لي الماء. زقي زقي وعيطي لعزيزك يا الكلبة، ما تضحكيش، عيطي لعزيزك. عزيزك؟ عيطي لعزيزك في التليفون. الحمارة واش كتضحكي؟ واش انتي كتشوفيني وانتي كتضحكي؟ واش مريضة؟ مطيشة، والله ما مطيشة، اقسم بالله. شوفي التليفون فيه، الله ينعم. هزي عندك. دخلت لك والله ما غديري فيا انا prank، كنقول لك تشري مطيشه. ما كايناش مطيشه بعدا، هذيك الصباغه والعسل. سير سير. حصلي حصلي. كضحك هو راه ميت من الضحك. تحكي جوا. راجلي راه ميت بالضحك، وهاد الكلبة هادي قالت ليه شوفوا انتم وسخت الماكينة عندكم، كتقول لي شميت ريحه. المهم البنات ما علينا، راه ما بغيتش نتقنها. ها عرق السوس ها هو. معايا انا بغيت. شدي شدي شديني، تنهز هادي. ماشي انت راك فاشلة خلوق. ما صيفي من ديري prank يا ودي ودي. علاش كتقول لي كنشم في ريحه مطيشه؟ واش عقتي بيا؟ ها؟ عقتي بيا؟ والبنات ما نقولش لكم على واحد الرويح فيها ما شاء الله. غنخليها تتبرد، حيت البنات هي ملي كتكون سخونة كتبغي تهزيها ما كتهزش مقاده، يعني ضروري من ديك حيت كتكون سخونة. دابا قبل الفطور بنص ساعة باش يلاه كتجمد. شميت الريحة؟ قلت لكم البنات راه غتجي خايبة. لا والله الا غزاله، واحد الله يحرم عليك. هذا هو اخر الفيديو ديالنا، السلام عليكم وشكرا لكم. prank ما صدقش والبوليس جا دقوا عليا، الله يحضر السلامة. اللي وصلت هنا دير like واعجاب ومشاركة، و bye bye عليكم الكبيدات. انت راه الخائن هو راجلي، هو الخائن. ها انتم البنات، معيط لها في التليفون قال لها خلي بالك راه المخطط هيبدا. اويلي، وجالس اختي كيعاود لها خلي بالك مريم هتعمل فيكي مقلب بالخلاط، تمام؟ عرفي عشان بجه قالها ليا، تمام، خلي بالك حالا المخطط هيبدا. لا والله. مش خلاص بقى. لا ما خلاص، لا غنصورك. ما حشمتيش؟ ما حشمتيش؟ ايوا اختي. هذه هي مرتي. يعني انت لا. انت ايوا اختي، انت مرتي. ما عندكيش قلب. انت بنتها؟ انا بنت، انا بزاف عليك. ايوه. سيري خرجي. انا خايف على بنتي. انتم داخله تصدم. داخله عليا عباد الله البيت النعاس ديالي.